حلو. بشارع الحدة من البلد. أنا بدرب كلاب. بلشنا الشغل تبعنا لأنه لقينا إنه بلبنان أغلبية العالم بدربوا الكلاب بطريقة كتير وحشية وقديمة من العصور الحجرية نفسها. مشان هيك بنلاقي كتير كلاب من الكلاب اللي مدربين اليوم عندهم شراسة بوضع غير ملائم. يعني مثلا عم ياكل الكنباية بكون إذا عيطنا عليه رح يروح ياكل سجادة، عيطنا على السجادة رح ياكل البرداية. بدل ما نعيط عليه كل نهار للكلب، الطريقة تبعنا بترتكز انه نعيشه حياة صحية، يقدر يلعب فيها بركة برات البيت، يلعب بالطابة، يتمشى كتير حتى يوصل على البيت يكون تعبان وينام، وبعدين يصير البيت بالنسبة له هو محل اللي بيرتاح فيه. غير شغلنا هيدا في عنا كمان قسم يشتغل مع جمعيات. في عنا بتا مثلا شغلتهم بتا ياخدوا الحيوانات الشاردة اللي عن طرقات اللي اغلبيتها جاية من بيوت جابوها اصحابها ما كان عندهم فكرة عن الكلب شو بياخد يهتموا فيه. احنا في عنا طريقة ترتكز على انه نشتغل مع صاحب الكلب مرة بالاسبوع، ونطلب من صاحب الكلب يشتغل مع كلبه كل يوم صبح وعشية مدة 10 دقايق. هيدا الوقت المينيمال يلي مختار يشتغل صاحب الكلب مع كلبه فيها حتى الكلب برد عليه. ومرحلة التعليم تاخد بين شهرين 3 لكلب مبتدئ لحديت اوقات 6-7 اشهر اما اكثر حسب وين بده يوصل لصاحب الكلب بالتعليم. الكلب مسؤولية كبيرة، منه مسحة الواحد جابه لابنه على العيد وبعدين كبه بس خلص العيد. بشارع الحتة من البلد